طبعا لأهيئك لأنك تكتب مقال حصري مميز يا أصدقائي أصدقاء قناة جود توينز. لأنت عشان تقدر تكتب مقال حصري مميز أنا أفضل إنه أنت تقرأ الموضوع هذا بالملي، عشان ما حدش يجي يا جماعة ويقول لي يا عم سيسو أنت كاتب شيء غلط وما له علاقة بالسيو. تمام؟ الموضوع يا جماعة هذا بتكلم عن تكلفة تحسين محركات البحث. طبعا انا هالوقت راح اكلمك بالتفصيل عن النقطة هذه، وحديك موقع مجاني تابع لسيوبيليتي بنسبة 100%، حتى حيغنيك كمان عن اداة جيني رانك. تمام؟ هيغنيك بس من ناحية بحث معين، نقطة معينة. احنا ما بدنا ننافس الاداة او ما بدنا نقلل من قيمتها لانه هي غنية عن التعريف اساسا. اهلا وسهلا فيكم متابعين قناة جود توينز. طبعا اصدقائي اليوم احنا موضوعنا عن كيف احنا بدنا نقدم محتوى للناس. يا ترى هل المحتوى اللي انا بدي اقدمه هو كويس بالفعل؟ يا ترى فيه هل عليه عمليات بحث؟ يا ترى لو انا كتبت مثلا محتوى عن كرة القدم هل بالفعل بامكاني انافس في السوق؟ بامكاني يعني تكون موجودة الي ارضية في بحث جوجل؟ طبعا يا جماعة الموضوع مهم جدا، وانا بتكلم يعني عن الموضوع هذا بناء على عدة عوامل. اول شيء سيدي العزيز، من هم المقالات الاساسية مثلا في محتوى كرة القدم؟ 10 مقالات اساسية اللي اخذوا رانك 1 او تحت بعض مباشرة. تمام؟ 1 2 3 لحد العشرة. هذه شغلة مهمة جدا. بعدين كل مقال يا سمح الله قديش اخذ، كم باك لينك كان عنده، وكم نطاق من خلالهم هو ماسك اساسا المحتوى تبعه اللي خلاه في النتيجة هذه. احنا بدنا نفهم النقاط هذه على اساس انه احنا نقدر يا جماعة نستغلها في كتابة محتوى حصري ونكون واعيين كويس للي بدنا اياه. طيب يا عم سيسو ما طولش اكتر من هيك، بص لي يا معلم. طبعا زي ما انتم شايفين اصدقاء قناة جود توينز، تمام؟ هذا الموقع حيكون موجود في وصف الفيديو على اساس انه انت تقدر تستغله وتستفيد منه. طب انا يا عم سيسو كيف بدي استفيد منه بالضبط؟ انا بدي اعرف قديش تكلفة الاعلان او قيمة محرك البحث، تمام؟ لاقدر انافس. هل انا بالفعل حقدر اكتب مقال في شيء معين ولا لا؟ مثلا خليني اجي في محرك البحث الاول بالشكل هذا، تمام؟ وخليني يا سيدي العزيز مثلا اشغل او اقول له يا سيدي العزيز هي ربح من الانترنت. تمام يا جماعة؟ أنا حددت اسم العنوان اللي بدي أنافس فيه أو بدي أكتب عنه. هنا بإمكاني أختار محركات البحث اللي بدي إياها. طبعا هنا ألماني قصده، هنا إيطالي، هنا صيني، هنا أبصر شو. أنا بدي الجوجل العادي يا جماعة، ما بديش أخذ أي كلام وخلاص. هي google.com. تمام؟ الله يعطيه ألف عافية. هنا يس. تمام؟ لوجيزيشن اللي هو بتيجي بمعنى الموقع. انت حابب تنافس بلد معين، يعني انت حابب تعمل المقال مثلا انت مصري وحابب تعمل المقال في حدود بلدك، حابب تسوق لمنتج معين. تمام؟ فعشان انت تقدر تسوق للمنتج تبعك اللي انت يعني حابب تسوقه للناس اللي حواليك، فلازم من الطبيعي انك تختار دولة معينة. هنا خليني اجي يا سيدي العزيز واحول انجليش بالشكل هذا، تمام؟ وخليني اكتب له كلمة ايجيبت. تمام؟ قبل ما اخلصها بكون طلع لي اياها اساسا. طبعا زي ما انتم شايفين اصدقائي انا هيك اخترت مصر. طيب ممتاز عم سيسو، هالوقت وصلت الايه هذه 100%. انا اجيت يعني زي ما عملت زي ما انتم شايفين، كتبت العنوان وكتبت محرك البحث اللي انا بدي انافس عليه، وكتبت يا سيدي العزيز عنوان المنطقه لو انا حبيت. خليني اقول له هاو ماتش تو رانك، كيف نظام الرانك، كيف القوه راح تكون معي لو انا كتبت عن هذا المقال، شو اللي انا محتاجه اساسا لاقدر اطلع في المقال تبعي. اديني خلفيه او معلومه او داتا. هنا اصدقائي احنا الاشي اللي شايفينه بالضبط بقول لي الربح من الانترنت، تمام؟ في google.com ايجيبت، تمام؟ لدولة مصر قديش التكلفة الكلية؟ $530. تمام؟ لو انا كتبت مقال راح يكلفني يعني بالتكلفة هذه، لو كتبت مقال، تمام؟ نسبة النجاح الي قديش فيه؟ 99%. طيب تمام، خلينا انزل نونا لتحت عشان افهم السيستم والتفاصيل. هنا لو انتوا لاحظتوا بقول لي يا سيدي العزيز المقال تبعك لازم تكتبه في حدود 500 كلمة. 500 كلمة يا جماعة. طيب ممتاز. عشان انا اقدر اسيطر في المقال تبعي واخد رانك 1 يعني مرتبة اولى في جوجل، محتاج يا سيدي العزيز 4 باك لينك يكون محترم جدا، 4 على الاقل. تمام؟ ولو انتوا لاحظتوا هون السي بي سي ادز، تمام؟ تكلفة النقرة قديش؟ $26. تخيل معي نونا. عمليات البحث اليومية خلال الشهر قديش؟ 110 في اليوم. تمام؟ هنا بقول لي اقل محتوى موجود من 10 او اطول،
تمام. 134 صفحة أو كلمة، هو قصده صفحات. تمام. هنا بقول لك كيف المنافسة راح تكون بالنسبة للإعلانات والشغلات هذه، يعني كيف الشغل. طبعا very low. تمام، يعني ضعيف. طيب ممتاز. هنا يا سيدي العزيز بقول اللي هو الباك لينك او الدومينات. تمام، المواقع الثانيه يا سيدي العزيز 4 اللي ماسكه. طيب ممتاز، هيك انا وصلت الصوره الي. تخيل معي نونا، بس لو انا يا سيدي العزيز بدي اجي ابحث عن محتوى انجليش. تمام، طبعا انا يا جماعه مش بدي اروج للمحتوى الانجليش، انا بدي هيئ لل1000 مقال الحصريات اللي تكلمت عنهم في خلال دقيقه، لكن على اساس اهيئ لهم لازم اقدم محتوى شيق ومميز. بص لي يا معلم، خليني انزل هنا واقول له يا سيدي العزيز افتح لي صفحه جديده. طبعا زي ما انتم شايفين هيك فتح لي يا جماعه صفحه جديده. خليني مثلا اجي هان يا سيدي العزيز واكتب بالانجليش اي كلمه مثلا بدي اكتب مقال عن الفون. تمام، هاي فون. خليني مثلا اختار دولة معينة، او خلاص خليها جوجل يا سيدي العزيز .com. تمام، وانا هم بديش مصر، بدي اقول له نو. تمام، ما بديش احدد دولة معينة. خليني اقول له هاو ماتش تو رانك، خليه يعمل لي عملية بحث واشوف السيستم اللي بده يمشي. طبعا زي ما انتم ملاحظين يا جماعة، او ماي جاد، تكلفة كلمة فون على جوجل نفسه 530 ألف دولار. تخيل نسبة النجاح او نسبة انه انت تاخد مرتبة، او نسبة يعني انه انت تكتب مقال حصري مميز. تمام، وتظهر على جوجل في النتائج الاولى بنسبة 20%. تخيل معي نونا. طيب ممتاز، هنا فهمنا انه المنافسة صعبة. مش معنى كلمة انه صعبة انه انت مستحيل تصل، لكن هنا بنوه لك في الشغلات اللي انت محتاجها عشان تصل لمقالك تخليه في المرتبة الاولى. هان زي ما انت شايف بقول لك يا عمي بدي منك 1100 كلمة. لو انت لاحظت كمان هنا بقول لك يا سيدي العزيز بدي منك 200 باك لينك او 198 باك لينك، كل واحد مختلف عن التاني من دومين تاني مختلف تماما. لو انتم كمان لاحظتوا هان يا جماعة قديش عمليات البحث اليومية مش الشهرية، في كل شهر 368 ألف عملية بحث. قديش تكلفة الكلمة فون هذه لحالها؟ $3.68. أقل المقالات المتصدرة في هذا المحتوى 1031. تمام، وزي ما قلنا لك أنت محتاج ل 198 دومين. تخيل معي نونا. اتمنى اصدقاء قناه جود توينز انه هيك تكون الصوره وصلت. يعني انا لما بدي انافس في مقال، هذه النتائج اللي انا باخذها هان هي بتطمني انه انا حنجح في الكلمه المفتاحيه اللي بدي احاول امسكها او حفشل. فعشان هيك بدي احاول انا اختار الكلمات اللي بتيجي على بالي، باجي بفحصها هان وبطمن انه النسبه تبعتها 100%، المنافسه عليها قليله، على اساس انا كمبتدئ اطلع شويه. اتمنى اصدقائي هيك انه تكون الصوره وصلت 100%. والله يعطيكم الف عافيه، والسلام عليكم.